تم فك شفرة الصواريخ اللي هي كانت بترصد او نقدر ان هي تتطور على مشروع كوندور بتاع الارجنتين. واي عقبة قدام المشاريع ديت كانت الصواريخ اللي هي موجودة في امريكا كانت تقدر ان هي ترصدها وتقدر ان هي تضربها وتقدر انها تتفوق عليها. نعم نعم. فقدر اللي هو عبد القادر حلمي والفردين الامريكيين دول ان هم ينقلوا الخبرات، وقدروا ان هم يفكوا الشفرات بتاعت الصواريخ المضادة ونقلوها لمصر هنا. نعم. فوهم شغالين اكتشف اللي هو عبد القادر حلمي ان في ابحاث بتتم في معامل تابعه للقوات المسلحه عن ماده الكربون او الانابيب. عن ماده الكربون. او الانابيب الناتونيتريه. نعم. الانابيب الناتونيتريه ديت بيتم استخدام ماده فيها اللي هي الكربون الاسود اللي هو اسم الملف ليها، يعني كربون اسم الملف. نعم. الكربون الاسود المعروف اعلاميا وصحفيا جاي من الماده دي. نعم. اللي هو الانتر نانونيتريه. انابيب نانونيتريه دي بيستخدم فيها ماده الكربون الاسود. ماده الكربون الاسود دي بخلاصه كده بيتم اطلاق جسم الصاروخ بيها او الطياره، فتعدي من الرادار بدون اي بصمه راداريه، الرادار ما يقدرش ان هو يشوفها، فتتحول لشبح بعد اطلاق الطائره. بالماده دي. بتطلع الطائره بتخترق الاجواء بالظبط، ان هي طبعا عليها الماده، فبتخترق الرادارات وبتخترق الكلام ده، هي شبح معدي. الرادار ما يشوفش الصاروخ. نعم. يشوفها شبح. نعم. وفي نفس الوقت بتقلل احتكاك جسم الصاروخ بنسبه 20% في الهواء. نعم. فبناء عليه تزود من المدى القتالي ومن السرعه بتاعته الماده دي. نعم. فبتقلل بتقلل احتكاك الصاروخ بالهواء بنسبه 20%. نعم. فبتزود مداه القتالي وجميع الانواع التكتيكيه بتاعته. نعم. نعم. لو ما تحولوش. فكان مادة الكربون الاسود كانت بتستخدمها الولايات المتحدة في ارهاب العالم كله، او تحديدا ارهاب المنطقة العربية. نعم. وبمعنى ادق للدول المعادية للكيان الصهيوني. الدول المعادية للكيان الصهيوني بالظبط، اللي هي دخلت فيها المؤامرات وتقسيم الشرق الاوسط. بالظبط. نعم. اللي دخل فيها اللي احنا فيه حاليا. نعم. فهو شغال اللي هو عبد القادر حلمي لما اكتشف المركز ده بعت مصر قال لهم في كذا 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 وفي بيتم كذا. نعم. فابتدت مصر ان هي تتواصل مع اللواء عبد القادر حلمي، وبالفعل قدر اللواء عبد القادر حلمي من خلال تجنيده للجماعه الامريكان اللي هو جندهم، ومن خلال التصاريح اللي هي معاه ابتدى ان هو يحصل على الماده ديت ويشحنها لمصر. نعم. فتم تكليف دبلوماسي مصري اسمه محمد فؤاد. نعم. وتكليف عقيد اخر من الاجهزه المصريه اسمه محمد عبد الله. نعم. وقياده اللواء حسام الدين احمد خيرت. نعم. وقدروا ان هم ياخدوا الماده ديت في صناديق وان هم يوصلوها لمصر. نعم. وكانت اول مره في 23 مارس سنه 88. نعم. في مطار ميريلاند كان موجود فيه هناك طياره من طراز سي 130. نعم. طياره حربيه من طراز سي 130 هي اللي نقلت الحاجه. نعم. وطبعا الحاجه دي لما وصلت مصر عملت طفره في الانتاج العسكري في مصر وفي التسليح العسكري الموجود في مصر. نعم. وفي نفس الوقت قدرت ان هي تطور، والقنابل الارتجاجيه قدرت مصر ان هي تطورها، وقدرت ان هي تطور جميع الصواريخ اللي عندها. فظهر مدى التطوير اللي بقى عند مصر واللي بقى عند العراق واللي بقى عند يعني احمد بيه، زمايلي في الاعداد بيقولوا يعني حاول تطلع فاصل، لكن انا عايز قبل ما اطلع فاصل يا احمد بيه يعني موضوع الكربون الاسود وهو موضوع خطير جدا وليس سهلا. ويعني احنا كنا قبل ما نطلع على الهواء كنا بنتكلم مين مفاجأة الكربون الاسود للشعب المصري والوطن العربي. قلت لي هي مفاجأة الحلقة هنقولها معاكم في الاستوديو معاكم على الهواء. هنحاول نطلع فاصل ونرجع عشان نشوف يا جماعة مين هو مفاجأة ملف الكربون الاسود، وهي مفاجأة خطيرة جدا هنتطرق ليها مع الاستاذ احمد فتحي الباحث في الشؤون الارهابيه. تعالوا نطلع فاصل الاول عشان نرجع نشوف مين مفاجأة الكربون الاسود. يلا نطلع فاصل.